خير، ازيكم بنات؟ انا جيت النهارده اديكم نصيحه، لاننا عارفين طبعا في الشارع المصري بقت حواجب ماشيه مش بنات خالص. طبعا كلنا او معظمنا بيسال هي بتتعمل ازاي ومش عارف، فانا جيت النهارده اديكم النصيحه دي عشان تبقوا يعني عارفين هي بتتعمل ازاي وكده. اول حاجه معانا هي قلم بورد عادي اهو، بنجيبه ب 3 جنيه من اي مكتبه. اول حاجه معانا هندي خط كده ونشد فوق الحاجب بالظبط ونلون جواه اهو، بس حاولي انت تبقي دقيقه شويه اهو ولوني براحتك اهو. برضو نفس الكلام للحاجب التاني، هنشد الخط فوق ونعمل ولوين لوني بقى براحتك جواه يعني اهو. احنا كده خلصنا، وكل الموضوع كله ما بياخدش معاكي اصلا 3 ثواني بالظبط. وموضوع سهل عشان كلنا نبقى نجرب. انا بس عايزه ادي كمان حاجه، اقول حاجه، الحاجه دي ليها فايده عشان الناس اللي بتقول ملهاش فايده وكده. اول حاجه ان انت يبقى ليكي لقب، زي مثلا اميره محارب تقيله رسم محارب رسم الحاجات دي. تاني حاجه برضه ان انت واقفه مثلا على بعد 20 متر وبتكلمي حد في التليفون ولا حاجه مش شايفك، هتعملي له كده شافك خلاص، لكن انت لو حبك رفاهه هتعملي كده مش هتبان، لكن دي بقى باينه.